عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما عودتكم دائما بوصفات سهله وسريعه واقتصاديه. اليوم عندنا لي باط بالصلصه البيضاء ولي شامبينيون او الفطر. ندوزو المقادير. يا بسم الله. عندنا لي باط اي نوع من لي باط عندكم متواجد. انا عندي هنا هاد البابيون اللي سلقتها من قبل في الماء، الملح وشويه ديال الزيت. كتسلقوها على حسب الدقائق اللي مكتوبين فيها، الدقائق اللي مكتوبين في العلبه، حسب كل نوع وشحال ديال الوقت كيطلب. ندوزو للصلصه. عندنا ربعه ديال الحليب، عندنا معلقه كبيره ديال الفورص، عندنا الثومه لي شيبس او رقائق الثوم، اللي ما عندوش يدير شويه ديال الثوم طري. عندنا راس معلقه هنا في الثومه، عندنا شويه الابزار، شويه الملحه، دويمه بقري، دويمه كنور بقري، شويه الكوزه محكوكه، 3 قطع ديال الجبن اي نوع جبن عندكم، معلقه كبيره ديال المعدنوس مقطع، ومعلقه كبيره ديال الزبده، والفطر علبه ديال لي شامبينيون او الفطر. نبداو على بركه الله. ندوزو للصلصه. المعلقه ديال الزبده كتذوب بهذا الشكل. نزيدو المعلقه ديال الفورص، نحطوها، كنضيفو راس معلقه ديال الثوم شيبس، لي شيبس ديال الثوم، بهذا الشكل. نقصوا العافيه. كناخذ الفرماجات بهذا الشكل. كنضيفو عليهم شويه ديال الحليب وكنمعكوه مزيان، شويه من هذا الحليب كنمعكوهم مزيان حتى كيذوبوا، حتى كنحسوا بالفرماج شويه انسجم لينا مع الحليب. بهذه الطريقه. كنضيفوه على الخليط، ونخلطو مزيان. في هذه المرحله غنضيفو الحليب كيبقى، ونستعملو الفوم. كنبقاو نضيفو الحليب وكنخلطو حتى كتنسجم معنا الصلصه. نزيدو شويه ديال النار، نضيفو الابزار، كنور، شويه ديال الملحه على حسب الكنوره المالحه، شويه ديال الكوزه محكوكه،
كنبقاو كنخلطو حتى كيبدا كيعقد لينا الخليط شويه كيختار. ملي كتعقد عندنا السلطه شويه كتختار كيف ما كتشوفوا. في هذه المرحله غادي نضيفو شويه ديال المعدنوس والباقي نخليوه للتزيين. نضيفو لي شامبينيون او الفلفل معروف عندنا بالفلفل. غير واحد دقيقه ولا زوج عشان الفطر معلب راه طايب. صافي من بعد ما طلعت فيه الغلوه شويه كنطفيو عليه النار ونضيفوه على لي باط ديالنا. نضيفو الصلصه ديالنا على لي باط بهذا الشكل. معلومه مهمه، لي باط الا بغيتوها ما تلصقش لكم من بعد ما تسلقوها، غير مباشره تسلقوها تصفيوها تطلقوا عليها الماء بارد تخويو عليها الماء بارد باش دائما تبقى لكم محلوله ما تلاصقش. وغادي تسقطر مزيان من الماء بارد. ديروا شويه ديال زيت البلديه اولا الزيت الرومي منين تواجد، خلطوها مزيان ونحطوها في طبق التقديم. هذا هو الشكل النهائي ديالها من بعد ما زيناها بالمعدنوس مقطع. كتجي رائعه بصحة والراحة. كنتمنى تجربوها، صراحة زوينة وسريعة التحضير والمذاق ولا أروع. صحة وراحة.